Salam alaikum. نكملوا في الكورس sur les machines à courant continu. La séance الفايتة كنا شفنا la constitution de la machine كذلك son principe de fonctionnement. هاد la séance غادي نخصوها surtout la modélisation de la machine à courant continu. C'est-à-dire comment modéliser ou comment représenter une machine à courant continu. Le modèle اللي غادي نعتمدوه هو هذا كنبينوا فيه les deux éléments essentiels qui كيكونوا une machine à courant continu اللي هو l'inducteur اللي كيمثل le stator اللي كيكون عندي في le stator و l'induit اللي كيمثل le rotor. Alors بالنسبة للinducteur اللي هو le stator le rôle principal ديالو وهو la création ديال un flux magnétique permanent. Donc يعطيني un flux magnétique permanent nécessaire le fonctionnement ديال la machine à courant continu. Donc هاد le flux permanent كيفاش كنتحصلوا عليه سواء كنستعملوا des aimants permanents إلا كانت la machine صغيرة سينو إلا كانت لا ماشين يعني في كبيره او في اغلب الحالات ما كنستعملوش دي زيمون بيرمانون كنستعملوا دي زيليكترو ايمون. شنو هو ان الكترو ايمون؟ هو بوبين اللي كيترافيرسيها ان كورون كونتيني. دونك لاندكتور اللي غادي يمثل ليا الكترو ايمون كنمثلوه بان ريزيستانس ار ان نورمالمون اللي عنده ان ريزيستانس ار غادي يكون اليمونتي بار ان تونسيون كونتيني اللي كتسمى لا تونسيون ديكسيتاسيون et traversé par IE, le courant d'excitation nécessaire pour la création d'un flux magnétique permanent. Donc, le rôle de l'inducteur ou le stator مقتصر غير على la création d'un flux magnétique permanent. غير واحد لا رومارك إلا كان عندنا la création ديال le flux magnétique باستعمال لي زيمون يعني بمغناطيس alors هنايا غادي يكون عندنا un flux اللي هو constant permanent ou constant. دونك ما نقدروش نتحكموا فيه. بار كونتر الا استعملنا لي زيليكترون ايمون ممكن اننا ناجستيو لاليمونطاسيون بحيث يكون عندي ان كورون ديكسيتاسيون لي فاريابل اللي يعطي لي ان فلو مانيتيك لي فاريابل وبالتالي غادي يكون عندنا يعني بلوس دو كونترول على لا ماشين ديالنا. فوالا دونك باختصار الاندكتور الهدف منه وهو لا كرياسيون ديال لو فلو مانيتيك نيسيسير للفونكسيونمون ديال لا ماشين ا كورون كونتينيو. رجعوا لليليمون الثاني وهو الاساس اللي هو لاندوي. دونك لاندوي هو اللي كيمثل ليا لو روتور. الوغ الفيديو اللي فات كنا شرحنا البرانسيب دو فونكسيونمون وقلنا كيفاش لاندوي كيكون في او بورن ديال دوك لي بالي كيكون عندي اون فورس الكتروموتريس او. دونك لا فورس الكتروموتريس او شنو كتساوي اون كونستانت اللي عندها علاقه بلا جيومتري تاع لا ماشين مولتيبليي فوا لو فلو مانيتيك اللي كيكرييه لي لاندكتور هاد لو فلو مولتيبليي فوا لا فيتاس دو روتاسيون اوميغا. وبيان سور ما نساوش في لا موديليزاسيون نزيدو اون سيري مع لا فورس الكتروموتريس نزيدو معها اون سيري لا ريزيستانس انترن لا ريزيستانس اللي غادي تريبريزونتي لو ديال لاندوي ديال الروتور سي بون ار. دونك هذا هو الموديل اللي غادي نعتمدوه في لا ريبريزونطاسيون ديال لي ماشين ا كورون كونتينيو. بالنسبه لا طونسيون او هذا لا طونسيون او بور ديال لاندوي. لاحظوا معايا واحد الحاجه ما مثلتهاش وهو الكورون في لاندوي. الوغ هنايا الكورون في لاندوي لو سونس ديالو هو اللي غادي يحدد تيب ديال فونكسيونمون يعني واش راه عندي فونكسيونمون موتور او فونكسيونمون جينيراتريس. دونك ما حد انا ما درتش لو سونس نتاع لو كورون سيتادير هنا ما كنهضرش على موتور ما كنهضرش على جينيراتريس وانما كنهضر على ماشين. دونك يعني بصفه عامه دونك العلاقات اللي كنشوفهم دابا هادو صالحين سواء كان عندي فونكسيونمون موتور او كان عندي فونكسيونمون جينيراتريس سي بون. دونك عندي لا فورس الكتروموتريس كتساوي ك فوا في فوا اوميغا. دونك كنا شفنا في الفيديو اللي فات ان هاد الكا شنو هي لو نومبر دو بول sur le nombre de voies fois le nombre de conducteurs total
ديال لاندوي سور 2 بي. دونك هذه كنا ديمونطرينا عليها في الفيديو اللي فات، كان طويل شويه. بالنسبه لا ريزوليسيون ديال لي زيكزارسيس ما غاديش نحتاجوا هاد الديتاي هادي. اللي خصنا نعرفوه هو عندي ان كونستانت كا، هاد لا كونستانت اللي عندها علاقه غير بلا جيومتري ديال لا ماشين. دونك بلا ما ندخلوا في الديتاي ديال هاد الكا، دونك اللي خصنا نعرفوه هو ان كونستانت لا فورس الكتروموتريس كتكون متناسبه بروبورسيونال مع الفلو اللي كيعطيني لانديكتور ومع لا فيتاس دو روتاسيون. سي بون. كذلك كاين واحد البارامتر تري امبورطون اللي هو لو كوبل الكترومagnétique. لو كوبل الكترومagnétique اللي كديفلوبيه لا ماشين كتساوي نفس لا كونستانت، لا ميم يعني كونستانت هنايا ك ملتيبلي دائما فوا لو فلو اللي كيعطيني لانديكتور ملتيبلي فوا لو كورون دو لاندوي فوا اي. دونك اتونسيون ماشي لو كورون ديكسيتاسيون، لو كورون دو لاندوي، كورون اللي غادي يكون هنايا. دونك انايا ما يعني اكسبري ما بغيتش ندير لو كورون، حيت المنحى ديال لو كورون هو اللي غادي يبين الطبيعه نتاع الفونكسيونمون، واش عندي موتور او جينيراتريس. دونك باش ما نخلطوش لي رولاسيون، دونك هاد لي رولاسيون اللي راني داير هنايا صالحين سواء كان عندي فونكسيونمون موتور سواء كان فونكسيونمون جينيراتريس. دونك لا فورس الكتروموتريس كتساوي ك فوا في فوا لا فيتاس دو روتاسيون. لو كوبل الكترومagnétique كيساوي الكا فوا الفي فوا لو كورون قلنا تاع لاندوي. وهاد الكا هادي راه نفسها هي هاد الكا، بشرط ان هاد الاوميغا الوحده ديالها خصها تكون، الوحده ديالها تكون راديون بار راديون بار سكوند. علاش؟ لان ممكن انك تحول لا فيتاس ديالك من راديون بار سكوند تحولها لتور بار مينوت. دونك ترجع لك هنايا مثلا في هاد الاوميغا نقدروا نرجعوا في بلاصه اوميغا نرجعوها 2 بي على 60 ان 2 بي على 60 ان و ان بالتور بار مينوت. دونك ان بالتور بار مينوت 2 بي على 60 فوا تور بار يعطيني الراديون. دونك هذه هي اوميغا، 2 بي على 60 ان هي اوميغا. دونك في هذه الحاله كاين اللي كيبغي يخدم بالان، كيقول لك ان هاد 2 بي على 60 هاد 2 بي على 60 ندفعها مع هاد الكا كتعطيني واحد لا كونستانت اخرى. دونك تولي لك هنا 2 بي على 60. دونك هنا نضربو تولي عندي ان، وهنا ولات عندي كا بريم. شنو هي هاد كا بريم هادي؟ راه هي الكا اللي كانت عندي قبل مضروبه في 2 بي على 60. وفي هذه الحاله هذه هاد الكا بريم وهاد الكا راهم مختلفين، ماشي نفسها، ماشي نفس لا كونستانت. دونك باش تكون عندي نفس لا كونستانت خصني نعتمد هنايا في الوحده نتاع لا فيتاس بالراديان بار سكوند. دونك باش تكون عندي لا ميم كونستانت، دونك هنايا فوا اوميغا راديون بار سكوند. بيان سور لو كورون بالامبير، الفلو بالويبر و كا. دونك هذه ستين كونستانت، لو كوبل بالنيوتن في المتر والاو بالفولت. سي بون. فوالا دونك كذلك باقي لي واحد لا نوسيون اللي حتى هو مهم، وهو لا بويسونس الكترومagnétique. دونك لا بويسونس الكترومagnétique اللي كتساوي لو كوبل الكترومagnétique فوا اوميغا كتساوي ايضا الاو فوا اي. دونك لا بويسونس الكترومagnétique سوا تشوفها بلي غروندور ميكانيك او تشوفها بلي غروندور الكتريك. بيان سور كتكون عندي او نيفو ديال لاندوي، او نيفو ديال الروتور. دونك لو كوبل الكترومagnétique اللي غديفلوبيه لا ماشين فوا لا فيتاس دو روتاسيون بالراديون بار سكوند، او تشوفها بلا فورس الكتروموتريس او فوا لو كورون اي. لو كورون دائما كورون كنقصدو لو كورون ديال لاندوي. سي بون. واحد الملحوظه وهو هاد لو كوبل الكترومagnétique دائما كديفلوبي لا ماشين سواء في الفونكسيونمون موتور سواء في الفونكسيونمون دينامو او الفونكسيونمون جينيراتريس. في الفونكسيونمون موتور فهمناها لان لا ماشين غادي تخدم اون موتور، ستادير ضروري انها ديفلوبي واحد لو كوبل باش تحرك ليا لا شارج ميكانيك. سي بون. مي في فونكسيونمون جينيراتريس لا ماشين علاش كديفلوبي ان كوب؟ الوغ في لا فونكسيونمون جينيراتريس لا ماشين كديفلوبي لو كوبل الكترومagnétique. هاد لو كوبل غادي يكون دو فريناج،
حيت لا ماشين فاش كديبيتي لو كورون فاش كتخدم اون جينيراتريس كتديفلوبي هاد لو كوبل كيفريني داك لا بويسونس ميكانيك اللي كان اونطرينو بها لا ماشين. دونك هذا كيكون ان كوبل دو فريناج. في كلتا الحالتين ما يهمناش يعني في لو سونس نتاع لو كوبل الكترومagnétique سواء كان ان كوبل اللي هو موتور ولا كان ان كوبل اللي هو يعني ريزيستون. كذلك حتى اون فورس الكتروموتريس او كانت اون فورس اللي هي كونتر الكتروموتريس لا فورمول كتبقى نفسها. دونك هادشي اللي رانا كنديروه حتى لدابا خاص سواء بالموتور سواء بالجينيراتريس. سي بون. دونك اللي نعقلوا على هاد العلاقه هذه تاع لا فورس الكتروموتريس او كونتر الكتروموتريس ولا هاد لو كوبل الكترومagnétique اللي غادي يكون سوا موتور سوا ريزيستون. سي بون. ولا بويسونس الكترومagnétique اللي عندي دائما سواء كان فونكسيونمون موتور او فونكسيونمون جينيراتريس. دابا غادي نسبيسيفيو الفونكسيونمون سيتادير نشوفوا شنو غادي يتبدل على هذا الموديل في الحاله الى كان فونكسيونمون موتور او الى كان فونكسيونمون الى كان عندي فونكسيونمون دينامو جينيراتريس. Alors غادي نبداو بفونكسيونمون موتور. Alors في الفونكسيونمون موتور وشنو غادي يتزاد على هادشي حيت هادشي اللي رانا شايفينه هنايا خاص قلنا هادشي اللي اناليزينا حتى لدابا خاص لا بالموتور لا بالجينيراتريس. دابا الفونكسيونمون موتور شنو غادي يتزاد على هاد الموديل هذا شنو غادي يتزاد عليه. دونك غادي يتزاد عليه لو سونس ديال الكورون ديال لاندوي لو سونس ديال الكورون ديال لاندوي. سيتادير هنايا غادي نديرو لو كورون داخل عند البلوس نتاع لا فورس الكتروموتريس هذا. دونك هنايا هاد لو كورون غادي يكون ابسوربي حيت لا ماشين دابا غادي تابسوربي لا بويسونس الكتريك باش تعطيني لا بويسونس ميكانيك. داكشي اللي انا كنهضروا على فونكسيونمون موتور. دونك كنهضروا هنا على ان فونكسيونمون اللي هو موتور. دونك في هاد الحاله الاو لا طونسيون او شنو غادي تساوي لينا لا طونسيون ديال لاندوي غادي تساوي او بلس RI. Loi des mailles, donc à la tension U qui est E plus RI. Donc هذه في الفونكسيونمون موتور. إلا بغينا ناخدو الفونكسيونمون جينيراتريس بغينا فونكسيونمون جينيراتريس alors في هذه الحالة أو نعاودو نكوبيو هادشي نخليو هادشي كما كان. في الفونكسيونمون جينيراتريس او فونكسيونمون دينامو الوغ هنايا لو سونس نتاع الكورون كي غادي يكون لو سونس خارج بالبلوس نتاع لا فورس الكتروموتريس. دونك هاد الاي غادي يكون خارج وهنا العلاقه نتاع لوا دي ماي او غادي تكون تساوي او ناقص ار يتساوي او ناقص ار. الشيء الاخر راه باقي هو نفسه سواء في الموتور سواء في الجينيراتريس. دونك الاختلاف اللي كاين ما بين الموتور وما بين الدينامو وهو لو سونس نتاع لو كورون. بالنسبه للموتور لاحظوا معايا بالنسبه للموتور لو كورون كنديروه داخل
عند الاو، عند البلوس ديال الاو. لو كورون كنديروه داخل عند البلوس ديال الاو. وفي الوا دي ماي لا طونسيون ديال لاندوي كيساوي او بلس ار اي. وفي الحاله نتاع الجينيراتريس، في الحاله نتاع الجينيراتريس لو كورون ديال لاندوي كنديروه خارج من البلوس نتاع الاو. سي بون، خارج من البلوس ديال او. في لا رولاسيون ديال لوا دي ماي لا طونسيون ديال لاندوي غادي كيساوي او ناقص ار اي. بالنسبه للعلاقات نتاع او ولو كوبل الكترومagnétique ولا بويسونس الكترومagnétique هما نفسهم، لا سواء بالنسبه للجينيراتريس سواء بالنسبه للموتور. قلنا اللي كيدير الاختلاف ما بين، نعاود نقولها، ما بين الموتور والجينيراتريس هو لو سونس نتاع لو كورون ديال لاندوي. كان لو كورون داخل عند البلوس نتاع لا فورس الكتروموتريس او، هنا كيكون عندك فونكسيونمون موتور. كان عندك لو كورون خارج من البلوس ديال لا فورس الكتروموتريس، هنا كيكون عندك فونكسيونمون دينامو او فونكسيونمون جينيراتريس. سي بون. وهاد العلاقات نتاع لو كوبل ونتاع الاو كيبقاو نفسهم. يقدروا يتبدلوا السماوات ديالهم واخا، ولكن العلاقه لي فورمين نفسهم. كيفاش يتبدلوا السماوات ديالهم؟ وهو ان الاو في الحاله نتاع جينيراتريس كتكون فورس الكتروموتريس، حيت هي اللي كتعطي لو كورون. هنايا في الفونكسيونمون موتور الاو واخا نفس العلاقه، السميه ديالها ما يعني بغينا نقولوا يعني ماشي الكتروموتريس وانما كونتر الكتروموتريس. هنا كنسميو لا فورس كونتر الكتروموتريس، حيت البلوس ديالها جاي اون فاس الكورون داخل عنده، حيت الاو كتفريني هاد لو كورون هذا اللي داخل. كذلك بالنسبه للو كوبل في الحاله تاع موتور، هذا لو كوبل الكترومagnétique غادي يكون ان كوبل اللي هو موتور محرك. وبالنسبه للجينيراتريس هاد لو كوبل اللي ديفلوبيه لا ماشين غادي يكون كوبل ريزيستون، غادي يكون كوبل مقاوم. دونك سيكون لا ماشين كتكون تفريني في الحاله نتاع فونكسيونمون اون دينامو. سي بون. دونك هذا كان باختصار لا موديليزاسيون de la machine à courant continu. Entre parenthèses, donc هاد لا موديليزاسيون اللي تمتها هنايا راه كتسمى ليكسيتاسيون سيباري. انايا مازال ما بغيتش ندخل في هاد يعني في هاد لا نوسيون تاع لي مود ديكسيتاسيون. دونك حتى ندرسوا يعني لي بيلون دو بويسونس و ايتيديو لا ماشين ديالنا، يعني نشوفوا كاع لي زيليمون وكاع لي نوسيون اللي غادي نحتاجوهم في ليتود نتاع لي ماشين ا كورون كونتيني. عادو غادي ابوردي هاد السوجي تاع لي مود ديكسيتاسيون. غادي نشوفوا بلا ما كاين بليزيور مود ديكسيتاسيون، وهذا لو مود اللي اعتمدتو انايا في هاد لا سيونس بالنسبه لا موديليزاسيون ديال لا ماشين ا كورون كونتيني ما هو الا ان كا بارتيكولي ديال اللي كيتسمى لو مود ديكسيتاسيون سيباري او انديبوندون. دونك هادشي غادي نرجعوا له من بعد فاش نديروا لي مود ديكسيتاسيون. دونك اللي نعقلوا عليه وهو لا موديليزاسيون ديال لا ماشين ما بين موتور وما بين جينيراتريس. الاختلاف بيناتهم كاين غير في لو سونس نتاع لو كورون ديال لاندوي. وفي كلتا الحالتين راه لا ماشين راه كت او نيفو ديال لانديكتور راه كتابسوربي لا بويسونس الكتريك، لا بويسونس ديكسيتاسيون هنايا بي او شنو كتساوي لا طونسيون ديكسيتاسيون فوا لو كورون ديكسيتاسيون. هذه سي اون بويسونس الكتريك اللي كيابسوربيها لو ستاتور او لانديكتور بور كريي داك لو فلو نيسيسير في. بيان سور الا كان عندنا ايمون بيرمانون راه غادي يكون عندنا فلو وما غاديش تكون عندي واحد لا بويسونس ابسوربي في الستاتور، حيت لو فلو غادي يكون ناتورال نتاع ليمون وماشي ديال الالكترو ايمون اللي كيحتاج اون بويسونس الكتريك يعني بور برودوير داك لو فلو هذا. ونفس الشيء بالنسبه للفونكسيونمون حتى ديال الجينيراتريس، حيت ملي كنهضروا فونكسيونمون جينيراتريس او فونكسيونمون موتور كنشوفوها من ناحيه تاع الروتور، من ناحيه تاع لاندوي، يعني ماشي بالستاتور. ستاتور في كلتا الحالتين كي ابسوربي واحد لا بويسونس الكتريك. بار كونتر الروتور الى عطيت له اون بويسونس ميكانيك، يعني انا اونترينيت لو روتور في هذه الحاله هذه نتاع الدينامو. دونك انا اونترينيت لو روتور لا ماشين غادي ديبيتي ليا لو كورون. دونك كنهضروا على فونكسيونمون جينيراتريس.
او الى حنا عطينا لاليمونطاسيون عطينا اون بويسونس الكتريك لاندوي للروتور دونك لا ماشين غادي تدور و ديفلوبي ليا واحد لو كوبل موتور سي بون دونك يعني المنحه نتاع الفونكسيونمون موتور او جينيراتريس في كيبان غير في لاندوي غير في الروتور بالنسبه للاندكتور قلنا الدور ديالو مقتصر غير على لا كرياسيون ديال الفلو في سواء كان عندي فونكسيونمون موتور سواء كان عندي فونكسيونمون دينامو دونك غادي نكتفيو بهذا القدر هذا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا البيلون دو بويسونس دائما نعتمدوا على هاد لي دو موديل نتاع لا ماشين ا كورون كونتيني في الموتور او في الجينيراتريس يعني pour élaborer le diagramme او داك ليكولمون دي بويسونس في لا ماشين ا كورون كونتيني والسلام عليكم ورحمه الله